السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله في الفيديو دون هنتكلم عن الأساسيات بتاعة الرش أو مسكة المسدس وإحنا بنرش. يعني إن شاء الله الفيديو ده هيكون مهم مش بس للناس اللي شغالة في مجال دهان السيارات، لا، أي حد بيدهن بالمسدس عامة، بتدهن حيطة، بتدهن عربية، بتدهن باب شقة، بتدهن شكل غير متساوي. ان شاء الله الفيديو ده هيكون كويس. هنتكلم على الاساسيات المتعارف عليها او المشهورة في انظمة دهانات السيارات، ولكن برضك الموضوع هيكون مفيد للناس اللي شغالة في الخشب او شغالة في اي حاجة ليها علاقة بالمسدس الدهان. فاللي احنا ان شاء الله هنقوله ده مجرد بدائيات او اساسيات الرش. ممكن حد يخلف الطريق عنها ويشتغل والنتيجة بفضل الله تنجح، مفيش اي مشاكل، ولكن يفضل ان انت تكون عارف ايه الاساسيات اللي الشركات الكبيرة يعني شغال عليها، يعني شركات البويات وشركات المصانع بتاعة السيارات وهكذا. كل دون بيكون عامل لنفسه سيستم في دهان السيارات، ازاي يرش، ازاي، ايه وقت ما بين الدهانات وهكذا. فنعرف ان شاء الله المتوسط بتاع الناس دي بتتكلم في ايه، وايه هي مسكة المسدس، وايه هي حركة الجسم والكلام ده. بصوا يا رجاله، نعتمد على بركة الله ندخل في الموضوع. اساسيات الطلاق او مسكة المسدس ناخد فكرة كده عن مسكة المسدس يا رجاله، وايه هو المسدس طبعا كان مشروح له حلقه بالتفصيل لوحدها، ان شاء الله هتلاقوها في علامه اي فوق، ازاي السائل بيبدا ان هو يمشي والفتحات دي لازمتها ايه والابره والفونيا والكلام ده كله. ولكن ناخد دلوقتي فكره سريعه علشان خاطر لما ندخل في الجزء بتاع الرش الموضوع يبقى ان شاء الله سهل معانا. اسمه مسدس بنتا مقلوبه، غير البنتا العدله. احيانا بتلاقي البنتا دي جايه من تحت، ان هو ده بيكون اسمه بنتا عدله، بنتا مقلوبه. وفي بعض الموديلات البنتا دي بتكون متحركه، بتقدر اللي انت تلفها بالشكل اللي انت عاوزه يعني. فالسائل بينزل عن طريق الجاذبيه، بيبدا ان هو ينزل من هنا كده يخش في الماسوره دي وينزل لغايه هنا والهواء بيجي، الهواء بيبدا ان الاثنين يتخلطوا ببعض في المكان ويخرجوا الدهان بالشكل اللي احنا شايفينه كده. شكل، وفي شكل تاني لما بنلف الرايه بيعمل الشكل اللي هو الحاد اللي هو بيكون شكله لما بنيجي نرش بيكون عامل كده لو رشينا دهان ورشينا هيدينا الشكل ده. انما لو فتحنا الرايه وعملنا كده يعني كده مقفوله. بصوا لما نفتح ايه اللي بيحصل. لما بنفتح الرايه بالشكل الشكل بيكون عامل كده تمام يا رجاله. اللي بنستخدمه في الرش غالبا بتاع العربيات. نوضح الرسمه كده اهي، شكل بيضاوي شكل دائري كده وفي الغالب يعني علشان خاطر في انظمه حديثه طلعت دلوقتي ده بيكون شكل بيضاوي. اكتر نقطه فيها ارتكاز الدهان بتكون في الجزء كده من اول هنا لغايه هنا والباقي بيكون نسبه خفيفه جدا. يعني على سبيل المثال يا رجاله، اللي في النص واخد 70%، اللي هو من اول هنا لغايه هنا ده 70%، والطرف ده 15%، والطرف ده 15%. فاكتر مكان بيكون هو الجزء ده. في انظمه حديثه بدات ان هي تنزل، ده اسمه شكل او. في شكل تاني نزل بيكون عادل كده اسمه اي. بتكون الرايه اكبر شويه وبتكون عدله منتظمه كلها واخده زي بعضها. فادي المسدس يا رجاله. فكره تشغيله شكل الدهان بيطلع منه بالشكل نمسح دي كده عشان خاطر نبدا نخش على الاساسيات 4 يا رجاله. في عندنا حاجه اسمها المسافه او الديستانس، وعندنا الزاويه الانجل، وعندنا السرعه اللي هي السبيد، والاوفرلاب اللي هو التداخل. ايه معنى الحاجات دي وايه الكلام المسافه او الديستانس يعني مسافه المسدس عن الجزء اللي انت هترشه. المفروض انا هرش الباب بتاع العربيه، المسافه تكون قد ايه؟ والزاويه اللي هي الانجل، المفروض الزاويه بتاعتي تكون عامله ازاي؟ انا هرش
باب اهو، وادي المسدس اهو. المفروض وانا برش المسدس يكون كده ولا يكون كده ولا يكون كده. دي المقصود بيها الزاويه. وعندنا السرعه اللي هي السبيد، سرعه تحريكي بالمسدس على القطعه، ودي اللي بسببها وبسبب بردك الزاويه بيبدا ان هو يحصل التسهيل والمشاكل والتبقيع. ونفس الكلام في التداخل او الاوفرلاب. الاوفرلاب اللي مقصود بيها رجاله، اللي مقصود بالاوفرلاب احنا قلنا الرايه عامله كده هون. الاوفرلاب لما احنا بنرش اول رشه واحنا راشين كده هون بيدينا الشكل دوت. في حاجه بقى اسمها تداخل، لما نيجي نرش الرايه الثانيه نرشها من هنا ولا من هنا ولا منين بالظبط دوت ان شاء الله اللي هنعرفه مع بعض دلوقتي يا رجاله. طيب ناخد كده اول حاجه المسافه او الديستانس اللي هي ما بين القطعه اللي احنا هنرشها والمسدس. المتعارف عليه المسافه بتكون من 10 ل 20 سم. ليه من 10 ل 20 سم؟ لان واحنا بنرش كده هون واحنا فاتحين الرايه، مش واحنا قافلينها، لا الرايه طبعا بتتفتح. يعني في مدارس بتقول لك افتح الرايه على الاخر، وفي مدارس تقول لك افتحها على الاخر واقفلها سنه، وهكذا. احنا بنفتح الرايه على الاخر. شايفين الشكل ده يا رجاله وهو خارج اهو؟ الشكل دون في جزء معين بعد 20 سم او 10 سم دوت اللي بيبدا يعمل فيه الشكل اللي هو البيضاوي اللي احنا شفناه دوت. فالمسافه علشان خاطر تحصل على الشكل دون بيكون من 10 ل 20 سم دون، وانت بترش السوليد كلر اللي هي الالوان الساده او الالوان او طبقه الورنيش. فالمفروض المسافه تكون من 10 ل 20 سم وانت بترش اللي هو الديستانس بتاعنا. ممكن حد يقول طب لو غيرنا المسافة، لو زودنا المسافة او قللناها عن الرقم ده ايه اللي هيحصل؟ هو طبعا المسافة بتختلف حسب اختلاف نوع الدهان اللي انت بترشه ونوع المسدس اللي انت بترش بيه، HVLB او مسدس كونفنشنال او اي مكان انت بترش بالمسدس، فبتختلف المسافة حسب الحاجات دي. لكن عامة لو زودت المسافة عن 10 او 20 سنتي هيبدأ ان يحصل زي اورنج بيل او تجدير، لان الدهان مش هيكون نازل سايح. ولو قربت المسافة اكتر من 10 سنتي مثلا او 15 سنتي هيبدأ ان يحصل تسييل او دهان كتير نزل على القطعة او حاجة. فالموضوع برضك يعني نسبة وتناسب حسب نوع المسدس والخامة اللي انت شغال بيها. طيب احنا دلوقتي معانا عرفنا المسافة ايه. يعني ادي المسدس، ادي المسدس بتاعنا، الرايه بتكون طالعه بالشكل دون، وادي السطح اللي احنا هنرشه. المسافه دي 15 سم مثلا. طيب واحنا بنرش السطح دوت بقى شكله مش متساوي. يعني ايه شكله مش متساوي؟ يعني جاي عامل كده اهوت، ادي هنا جزء اهو، وبعد كده جاي عامل كده وعامل كده اهو. شايفين الشكل يا رجاله اهو؟ عامل زي السلم دون. نرشه ازاي؟ انا معايا المسدس اهو، هنبدا نرش كده اهو. هبعد من هنا لغايه المسدس ال 15 سم بتوعي وافضل ماشي لغايه ما اجي اهو. لا طبعا ادام الجسم قرب على المسدس، يعني وانا برش كده اهو انا لقيت الجسم ايه الشكل بتاع العربيه جاي لي بيضاوي او جاي لي عامل زي السلم زي ما احنا شايفين. لا المفروض ان انا ادام شايف السطح قرب، لا انا ابعد بالمسدس. ما ينفعش ان انا افضل ثابت، لازم اتحرك بالمسدس مع الشكل اللي قصادي. تمام كده يا رجاله؟ ادي المقصود. ودي هتكون بردك محتاجه منك تدريب، يعني في الاربع عناصر دي محتاجه منك تدريب. ازاي؟ يكون معاك باب لونه اسود، باب اسود، وانت يكون معاك دهان لونه ابيض، وتبدا تجيب الباب دون وتدرب نفسك عليه على الخطوات اللي احنا هنقول عليها ان شاء الله دي. نيجي عندنا الزاويه بتاعه الرش او الانجل بتاع الرش دي تكون ازاي؟ الزاويه تكون زاويه 90. الزاويه تكون 90. يعني انا برش القطعه كده اهو، وادي الجسم اهو،
المسدس يكون عمودي على القطعه كده اهو، زاويه 90 درجه عمودي. ما ينفعش ان انا ارش كده اهوت. ليه؟ هنفرض ان احنا بنرش، ادي الجزء اللي احنا بنرشه اهون، وجينا واحنا بنرش كده اهون، بص عملنا ازاي؟ ماشيين عادل اهو، عادل، رحنا طالعين كده اهو. اصبح الجزء ده كده مش زاويه 90، ده زاويه 90 لكن ده مش 90. فوانت بترش لازم تفضل زاويه 90 كده اهو. الجزء ده قرب لك كده اهو، يعني انا برش كده اهو، همشي كده اهو، ادي كده المسافه تمام والزاويه 90، اجي هنا اهو ابعد كده اهو، المسافه تمام والزاويه 90. اخر القطعه هنا اهو اطلع كده اهو وارجع اخش جوه القطعه تاني، الجسم بعد اقرب منه من 10 ل 20 سم والزاويه 90 درجه مع حركه جسمك انت. ازاي حركه جسمك انت؟ انا معايا الباب دون برشه، ادي الباب اهوت، واحنا بنرش الباب المسدس يكون في ايدك عمودي كده اهو. طبعا في يعني تقنيات وانت بترش، في ناس بتبدا ان هي وهي بترش العتب الصح اللي انت تنزل بجسمك على العتب، في ناس بتمسك المسدس بطرق معينه، في واحد وهو بيرش يقول لي انا هرش كده اهو، انا مش ماشي، مش هيحصل حاجه، بس وانت ماشي الفيلم هيتاثر برضه، مش هيحصل حاجه. ليه؟ وانت ماشي كده اهو بص تمام. طب لو انت بقى جيت عملت كده اهوت، الفيلم هنا هون اصبح الجزء دون حتى لو انت مطلعه شكله حلو، الفيلم اللي هنا اهو الماكرون بتاعه اقل من اللي هنا اهو. ليه؟ انت لفيت المسدس ده ما خدش حقه زي دون، فلازم الفيلم او السكنس بتاع الدهان، الطبقه بتاعت الدهان تكون واحده. انت لو عملت الحركه بتاعتك دي مش هتكون الطبقه واحده. نرجع لحركه جسمك انت وانت شغال، المسدس تكون ماسك المسدس كده اهو بسوى الكتف بتاعك، انت وانت بتتحرك انا معايا الباب اهو عايز ارشه، جسمي يقف في نص القطعه كده اهو، رجليا دي تكون في نص القطعه كده اهو، ما اجيش اقف هنا اهوت، ما اجيش اقف في اخر القطعه هنا اهو او اقف لها هنا اهوت، لا، اوسطن نفسي، امركز نفسي، اهيئ نفسي للقطعه، اعمل تست قراءه، انا كده هعرف اجيبها من الاول للاخر. والمتعارف عليه في الانظمه بتاعه الدهانات انك تمركز نفسك في نص القطعه، تعمل السنتر، انت تكون السنتر بتاعها. تمام؟ ليه؟ علشان خاطر وانت بترش تبدا الرش كده اهو، وانت بترش كده اهو الهواء طالع لكن مفيش دهان. اول ما تخش على القطعه تبدا اللي انت تدوس دهان، تطلع تقوم سايب مع استمرار ضغط الهواء، بعد كده اهو تبدا تخش على القطعه تاني وهكذا. وجسمك ده شغال، نبدا من اول رش القطعه لفوق، يكون المسدس عمودي اهو، جسمك فوق وايديك عدله، بص انت رجلك في نص القطعه، عارف انك تجيب الجزء كله. باجي بقى وانا بنزل تحت، بتبدا اللي انت تتني ركبك وتنزل بجسمك تحت على القطعه، وانت نازل لغايه ما توصل للعتبه بتاعه العربيه، تبدا اللي انت تنزل تقعد بجسمك وتاخد العتبه. ممنوع انك تكون واقف وتنزل توطي كده وتاخد العتبه من تحت، حفاظا عليك انت علشان خاطر ظهرك وصحتك، وفي نفس الوقت علشان خاطر تعرف تجيب الشغل صح. ولو انت في امتحان او مسابقه او حاجات من دي، الحاجات دي هتلاقيها في المسابقات ان شاء الله في الفتره اللي جايه، فالحاجات دي هتعلي درجاتك كويس في قلب الامتحان ان شاء الله. فحركه جسمك مهمه جدا. طب تعالى نتخيل ان احنا واقفين هنا اهوت، وقفنا هنا اهو، بص واحنا بنرش، بص اللي هيحصل، بنرش اهو، بص المسدس عمودي زاويه 90، بص جه في الاخر راح حادف. ليه؟ انت محتاج ان انت تروح بجسمك عشان تبقى عادل كده اهوت. فالصح اللي انت تفضل في قلب السنتر، ولو وقفت هنا اهو وحبيت تاخدها كده اهو هتلاقي نفسك مضطر ان انت تمشي بجسمك، وانك تمشي بجسمك دون سيستم مش متعارف عليه، ده مجرد امر اجتهادي احنا بنعمله، اننا بناخد الجنب كله واحنا ماشيين على رجلنا مع التعود، فدون مش هتلاقيه غالبا موجود في اي سيستم. على فكره دي حاجه اجتهاديه، واحنا قلنا في اول الفيديو الرش انت بترش بدماغك، ممكن تشتغل باي طريقه مفيش اي مشاكل، ولكن احنا بننقل الانظمه اللي اتقالت في الكلام اللي اتقال في السيستم علشان خاطر اخواننا
اللي عاوزين يعرفوا المعلومة بشكل سليم. طيب السرعة، ايه هي السرعة؟ المقصود بالسرعة ان وانت بترش، يعني وانا برش كده اهوت، انا ماشي، السرعة حلوة تمام، اجي في نص القطعة اقوم مبطأ، بعد كده اقوم مسرع، اقوم مبطأ، واقوم مسرع، اقوم مبطأ، واقوم مسرع، وهكذا. لازم السرعة تكون ثابتة، والمتعارف عليه السرعة في أنظمة تقول لك من 90 ل 100 سنتي في الثانية الواحدة، وفي نظام تاني ممكن يقول لك 60 سنتي، ودون طبعا بيختلف لنوع المسدس والطلاء اللي انت شغال بيه. يعني دون اسمه شوت، انت كده المفروض تاخد 90 سنتي في الثانية الواحدة، دوت المتوسط يعني. وطبعا الحاجات دي في بردك مدارس بتقول لك اللي انت لو عايز تدرب نفسك على الحاجات دي بتجيب البندول بتاع الساعه اللي هو بيتحرك يمين وشمال، وتبدا اللي انت تحرك جسمك مع البندول بتاع الساعه علشان خاطر توصل لشكل سليم. فالحاجات دي هتحميك طبعا من التسهيل والتبقيع والكلام ده كله. وبردك السرعه تبدا اللي انت تجيب باب اسود وانت يكون معاك دهان ابيض، وتبدا اللي انت تدرب نفسك عليه. ليه؟ الدهان جوه هنا هو لونه ابيض، وانت ماشي على القطعه، لو انت ماشي مظبوط وجيت بطأت في حته وهكذا، وجيت سرعت في حته، بردك كل دون هيبان لك بعد ما تخلص، وتبدا اللي انت تخلي بالك المره اللي جايه، او نزلت ممكن انت بترش تلاقي نفسك نزلت كده اول شويه او كلام من ده بخصوص الزاويه. الحاجات دي بردك مع التدريب هتلاقي نفسك بتعرف تدرب نفسك عليها. نيجي بعد كده هو للتداخل او الاوفرلاب. ايه اللي مقصود بالاوفرلاب او التداخل؟ اللي مقصود بالاوفرلاب يا رجاله او التداخل، النقطه دي مهمه جدا عشان خاطر ليها علاقه بردك بشكل الورنيش. يعني بيجي عربيات بيكون شكل الورنيش بتاعها سايح، تلاقي الورنيشه سايحه، وفي عربيات بتلاقي العربيه عليها زي اورنج بيل خفيف او ليها بنطه. تمام، دي بتكون بنطه خاصه بالفابريكا. لو انت هترش العربيه وعايز تطلعها زي الفابريكا، مطلوب منك انك تعمل البنطه. لو العربيه جايه نازله الورنيشه ناعمه زي الازاز، مطلوب منك انك تطلعها زيها. فالاوفرلاب او التداخل بردك عليه عامل. كل ده مربوط بالحاجات دي يا رجاله. يعني المسافه، لو انت طبعا قربت المسافه شويه هتبدا اللي انت تسيح الورنيشه تخليها سايحه اكتر، ولو بعدت المسافه هتلاقي عملت لك زي الاورنج بيل او قشره البرتقال. ونفس الكلام في الزاويه، لو ما ثبتش على الزاويه بشكل سليم هتلاقي يعني واحنا بنرش كده هو الزاويه هتلاقي دي سايحه، وانت بتلف المسدس كده هتلاقي دي عليها اورنج بيل. وفي نفس الوقت وانت لو مش مثبت نفسك على الزاويه صح وعملت المسدس بالشكل ده كده اهو، هتلاقي الجزء دون اللي هو الشكل ده عامل لك زي مسمار كده اهو، اكنك عامل نقره في قلب الدهان وانت بترش، هتلاقيها مبقعه وتعمل لك تسييل او تعمل لك تخطيط. فلازم المسدس يكون كده اهو. نرجع للاوفرلاب بتاعنا اللي هو التداخل، مهمه جدا. ازاي؟ ادي التداخل بتاعنا، ادي الرايه، احنا قلنا شكل الرايه هي، ادي شكل الرايه. والكلام دون في انظمه المسدسات الاي والاو. قلنا في انظمه اي بتكون عدله، هي نفس الحجم دي او ممكن تكبر شويه بتكون عدله، وفي الانظمه الاو اللي هي بيكون اكتر مكان متجمع فيه الدهان بيكون هنا هون، والاماكن دي بتكون واخده نسبه تمام 100 ولكن مش زي اللي في النصين. التداخل، انا رشيت الرايه اهي، يعني وانا برش كده اهوت عملت الرايه بتاعتي دي، طبعا دي على مستوى القطعه كلها واحنا بنرش اهون بتكون بالشكل دون. طيب انا بقى هبدا احط الحطه الثانيه او طبقه الدهان الثانيه. ابدا منين؟ هل ابدا من تحت؟ يعني هيكون شكل الرايه بتاعي من هنا كده اهوت بالشكل دوت كده اهوت؟ طبعا لا، مش صح. امال ايه هو الصح؟ تاخد نص الرايه دي، يعني تبدا رشتك من هنا كده اهوت، من الجزء دون تبدا تجيب الرشه بتاعتك من هنا اهو. شايف نفسك اهو، وادي الثانيه اهي. كده انت خدت نص دي مع نص ديت، نص دي مع الحطه دي كلها، انت في الحطه الثانيه خدت نصها بالشكل دون.
انت كده هوت بتحصل على شكل الدهان السليم، وهو لون السيستم صح. لانك لو خدت الشكل اللي احنا قلنا عليه في الاول ده هتلاقي الجزء ده ما خدش 100%. ليه؟ لان كده هوت هتلاقي مركز الرايه اللي فوق واخده الوش الكامل بتاعها، ومركز الرايه اللي تحت واخد الوش الكامل بتاعها، انما نقطه التقابل دي هتلاقي فيها تخطيط ومكشفه. فهتلاقي هنا في تكشيف وتبقيع وتخطيط، ودون مرصوص بشكل سليم. فانت لما بتطلع تاخد النص اللي فوق بتاخد الشكل تمام، ودون هيساعدك لو انت عاوز تعمل البونطه بتاع الفابريكا او الاورنج بيل بتاع الفابريكا. طب عايز اسيح، عاوز اخليها اقرب اكتر مع الزاويه والمسافه وابطئ السرعه، وعايز اخلي ده تكون متكثفه اكتر، نعمل ايه؟ توضيح بسيط كده يا رجاله، السيستم بيقول لك التداخل او الاوفرلاب ما يزيدش عن التلتين ولا يقل عن النص. انك توظف التلتين علشان خاطر تستغل ان هي تكون قريبه من بعض وتسيح بيها الورنيش وتعمل شكل ورنيش سايح، او تستخدم النص علشان خاطر ما تسيحلكش الورنيشه زي التلتين، ويكون عندك فرصه انك تعمل البنطه بتاعه الفابريكا. دون امر اجتهادي ممكن ترجع انت ليه للدعم الفني بتاعك، وبرضك في الغالب هيقول لك المسافه والاوفرلاب كل دول بيتحكموا، ولكن دون امر مش مكتوب، احنا فقط بننقل لك امر اجتهادي. في الحاله دي ادي الرايه بتاعتنا معاك. يعني الامر راجع برضك انت لاحترافيتك انت في الشغل. انت مسموح لك تاخد نصها زي ما قلنا، او تاخد التلتين بتاعها. يعني ادي تلت، ادي تلت، وادي تلت، وادي تلت، تمام. ودون لو عايزين نقسمها بالنص ممكن تاخد تلتينها. دون سيستم ودوت سيستم. اقصى حد تاخده اللي هو التلتين. يعني وانت ماشي بالرايه كده هوت اقصى حاجه تاخدها تاخد تلتينها. طب لو خدت اكتر من تلتينها هيبقى انت ما بترشش ولا بتنزل ولا بتطلع، انت واقف عمال تتحرك في مكانك. طب واقصى بعد ابعاده ينفع اخد الربع؟ لا، الربع هيبدا ان هو يعمل لك تكشيف، هتلاقيها مش مرصوصه تمام. فانت يا اما في النص او التلتين، دوت اللي انت مسموح بيه. يعني ادي كده خدنا تلتين، وعندنا تلتين اهو واخد وش واحد، والتلت دون تبدا بقى من الوش اللي بعديها تبدا تاخد تلتين دين وتنزل، وهكذا. وبرضك نفس الكلام دون تبدا اللي انت تجيب الباب اللي انت بتتدرب عليه وتجرب الكلام ده. امشي مره بالتلت ومره بالنص، وابعد ابص على الباب من بعيد، الباب مكشف ولا مظبوط، التكشيفه بتاعته متساويه ولا مش متساويه. بالشكل دون تبدا اللي انت توصل مع الممارسه والتدريب ان شاء الله لمستوى كويس. ننصحك تسمي الله كده وتراجع الفيديو تاني، ان شاء الله هتلاقي فيه معلومات كويسه، يعني حاجات يعني هتنفعك لو انت ممكن يكون عندك طريقه مختلفه عن الكلام ده شغال بيها، وتقول لي انا ممكن انا برش سامبوكسه وبرش كده وكده. يعني مش هنحب نقول ان هو الكلام ده عادي، كل واحد وشغال بدماغه بيعرف ينجح الشغلانه بتاعته ازاي، ولكن احنا مجرد بننقل لكم الطرق والسيستم والكلام اللي بيتقال في الكتب. دوت مش كلامي، دون الكلام الحمد لله بتاع الناس اللي شغاله معانا على القناه وعلى الجروب. فاحمد جمال بياخد الكلام بينقله لكم. فالكلام دون يعني هو مش عرضه ان هو يكون غلط او حاجه. لو في غلط او حاجه دون هيكون تقصير مننا لو نقلت المعلومه بالغلط. فيا ريت لو انت شفت اي خطا تقول، لان الكلام ده مكتوب في كتب. الكلام دون مكتوب في كتب في مصانع وشركات السيارات ومصانع وشركات البويات المتعارف عليه. كل شركه بتكون عامله لنفسها نظام. فاحنا بناخد الكلام ده يا رجاله بنحاول ان احنا نبسط الموضوع وننقله بشكل علمي شويه، علشان خاطر ان شاء الله ربنا يكرمنا نوصل يعني لمستوى كويس كده. الحمد لله تمام. اي اضافه عندك تسيبها في التعليقات. الحاجات دي كلها بتكون مسؤوله عن التسهيل والتبقيع والتخطيط لو ما التزمناش بيها. وهتلاقي ان شاء الله عندك في علامه اي فوق هنسيب لك الكلام ده مشروح على فكره عملي على القناه. يعني الكلام ده يا رجاله مشروح عملي على القناه للي حابب يشوف الفيديوهات عملي او حاجه. يعني واحنا بنرش موجود عملي، يعني الجزء دوت نظري
للي بيحب يستفسر عن المعلومه حاجه، وهتلاقيه عملي في علامه اي فوق. اما بقى بالنسبه للتسهيل، لو حابب لو انت عملت وسايل معاك، هنسيب لك ان شاء الله في فيديو فوق في علامه اي ازاي تتعامل مع التسهيل نظري وعملي ان شاء الله. ان شاء الله الفيديو اللي جاي تكمله للفيديو دون، علشان خاطر هنتكلم فيه عن ازاي بقى بيتم الرش نفسه، ازاي ترش قطعه، ازاي ترش قطعتين، ازاي ترش جنب كامل، ازاي تعمل لحام ورنيش. يعني احنا عارفين العربيه بيكون جسم العربيه بالشكل دون 4 قطع، رفرفين وبابين. بتبدا اللي انت ترش الرفرف وبتقف عند الفاصل او بعد الفاصل او بتعمل حاجه اسمها لحام او كونكشن اريا. دوت ان شاء الله هيكون مشروح في الفيديو اللي جاي تكمله للفيديو ده، وهنشرح معاه ان شاء الله السبوت ريبير او المرمات بتتعمل ازاي، وازاي تخلط البويه بتاعتك، وازاي ترش اللون صح علشان خاطر ما يحصلش فيه تبقيع او تخطيط، وازاي تتلاشى التسييل والتقدير او الاورنج بيل او ان البويه تكون مجدره. الفيديو ده تكمله الفيديو ان شاء الله يكون مهم جدا، هتلاقوه ان شاء الله في التعليق المثبت بتاع الفيديو ده. يا رجاله يا رب يا رجاله يكون الفيديو سهل ومفيد، ربنا يجعله عمل نافع ويكون لوجه الله. ما تنسوش اهم حاجه تدعوا للناس اللي شغاله معانا على القناه. المجهود ده مجهود مجموعه كامله، يعني بنتعب بصراحه على المحتوى، والناس بتتواصل وبتتعب معانا كتير. تدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.